هناك يعني خلل تشريعي وخلل تطبيقي في الأنظمة القضائية. أما الخلل التشريعي الذي لا يزال موجودا حتى هذه اللحظة، أن هناك لجان قضائية شبه قضائية في الواقع ليست قضائية تشرف عليها أجهزة إدارية تنفيذية. هذه اللجان إنما جاءت لأن القضاء العام عجز بأن يواجه مثلا قضايا العمل والعمال، قضايا الأوراق التجارية، قضايا الجمارك، قضايا إلى آخره. يعني في أشياء معينة تطلبت وجود لجان متخصصة، النزاع إلى آخره. هذا خلل طبعا لا يزال الآن يعني باق. لماذا؟ لأنه المعمول به هو النظام القضائي القديم. النظام القضائي اللي صدر في عام 28 هجري إلى هذه اللحظة لم يطبق، يكون في المعلومية. الخلل التشريعي الآخر وهو قضية القضايا السيادية التي أحيانا بعض القضاة يستند إليها، فيجعل جزء من حياة المجتمع السعودي غير قابل لأن تخضع للنظام القضائي. فهذا طبعا خلل. الخلل التنفيذي يأتي من ناحيتين. الأولى أن هناك فئة، وأنا أخص من الأمراء تحديدا، لا يطبق عليهم الحكم إذا صدر كما يطبق على المواطن. ولعل هناك نظام معمول به الآن أنه إذا حكم على أمير بمبلغ مالي معين لا يطبق عليه نفس الإجراءات التي تطبق على أي مواطن سعودي، بحيث أنه يذهب إلى السجن إلا أن يوفي. فالأمير هناك نظام خاص له بأن يخصم من مخصصاته إلى آخره، وهذا أمر ليس سرا إنما معلن وفي المعاملات الرسمية. أرجع إلى بس عشان أقاطعك في المسألة، مع أنه خادم الحرمين الشريفين ذكر ليس هناك فرق ما بين وزير أو أمير أو مواطن. العتب على من يطبق، خلينا نكون صادقين في هذا. على كل حال ترفع المعاملة للديوان الملكي ويأتي التوجيه بما ذكرت. بما ذكرته أنا، لكن هناك مسؤولين يخذلون يعني الملك في تنفيذ بعض القرارات. أنا أتكلم اليوم عن تشخيص واقع. أنا جميل. لا أنت خصصت أمراء وخصصت. بما أنك خصصت أمراء أنا أقول كلمة الحق. نعم. وظهرت في وسائل الإعلام، خلينا نكون صادقين يعني. تفضل. أيوة، كلمة الحق طال عمرك أنه إذا رفع هذا الأمر إلى الديوان الملكي لا يأتي توجيه بسوى ما ذكرت لك قبل قليل. طيب تفضل. عموما الخلل الآخر المهم في الموضوع، طبعا عندنا خلل في مسألة تكافؤ عدد القضاة مع عدد السكان في المملكة العربية السعودية إذا ما قورنت بإحصائيات عامة. أنا أعطي إحصائية سريعة جدا. في بريطانيا 50,000 قاضي، يعني تقريبا لكل 1000 مواطن قاضي واحد، أو كل 1200 مواطن قاضي واحد. في دبي في 730 قاضي، دبي مدينة دبي وحدها 730 قاضي. في الكويت 630 قاضي. في المملكة العربية السعودية إلى هذه اللحظة عدد القضاة مع ملازمي القضاة 1450 قاضي. إذا أبعدنا ربع العدد وهو ملازمي القضاة يبقى عندنا 1180 قاضي، يعني قاضي لكل 23,000 مواطن. في عام 1395 كان عدد القضايا المنظورة أمام القضاء ما يقارب 90,000 قضية. اليوم 1331 1332 العام الماضي يعني عدد القضايا يزيد على 183,000 قضية. عدد القضايا التي ميزت في عام 1400 تقريبا 8,000 قضية. عدد القضايا التي ميزت في العام الماضي أكثر من 47,000 قضية. من هذا المنطلق نقول أن القضاة عليهم عبء ليس سهلا، عبء كبير جدا. لاحظوا تطور عدد القضايا من الفترة هذه، ولاحظوا ازدياد عدد القضاة. يعني ما زاد عدد القضاة من عام 95 إلى اليوم إلا تقريبا 50% أو قل 100%، بينما زاد عدد الدعاوى المنظورة أمام القضاء أكثر من 26 ضعف. يعني هذا أمر واقعي. الشيء الآخر، هناك القضاة أيضا أنفسهم. القاضي نفسه يعني لا بد وأن نحيله إلى ما ذكره الإمام السرخسي في كتاب عمر رضي الله عنه إلى أبي موسى الأشعري، الذي يعتبر أساس في القضاء بل وأساس في تقنين القضاء، وهو ما يسمى بأحكام القضاء وتدبير الحكم. وأيضا نحيلهم إلى ما قام به عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه ورحمه الله حينما جاء إلى الدولة الأموية وكانت في الفساد الإداري والقضائي، فعين وزيرا أو ما يعادل وزيرا أو ما يعتبر بمقام وزير للقضاء ووزير للمالية، فاستقام الأمر. القضاء هو أساس الأمن والأمان. تشرشل حينما التقى بوزرائه بعد الحرب العالمية الثانية، معروف ومشهور العبارة التي قالها حينما اشتكى كل وزير عن تدمير البنية التحتية عنده، التفت إلى وزير العدل وقال: وما بال القضاء؟ قال: القضاء على ما يرام، الأحكام تطبق والقوانين تنفذ، وكل على ما يرام. قال: إذن ليس عندنا أي إشكالية. أنا طبعا لا أحب أقول أختم عشان ما تقول لي مثل ما قلت لي أمس في الموضوع، لكن القضاة يا طول العمر
لا شك أن هناك نسبة كبيرة من القضاة فيهم خير ونزيهين، ولا شك أنهم يعيشون حرقة لربما أكثر من المواطن، ويعلمون أن هناك قضايا ما تزال منظورة في المحكمة لأكثر من 27 سنة، وأنا أعرف هذه القضية وأعرف أطرافها إلى الآن. ويعرفون أن هناك قضايا أيضا قد لا تنتهي، وهناك قضايا تمر عليها عشرات السنين، وهناك قضايا الآن يعني مواعيدها تقريبا بالسنة مرة أو مرتين على أحسن حال. ولكن أيضا هناك قضاة آخرين يعني في الواقع هم قلة، لكنهم لا بد من الإشارة إليهم بأنهم هم جزء من الفساد القضائي إن صح التعبير، فمنهم العقاري ومنهم التاجر ومنهم كذا كذا إلى آخره. وأعتقد أن هناك حوادث مرت من هذا القبيل. الذي أريد أن أصل إليه في نهاية المطاف هو أنه ليس من المعقول أن يكون شعب المملكة العربية السعودية وأمامه هذه الأنظمة الجميلة كل ما في الأمر أنهم أمام عدد قليل من القضاة مع هذه المشاكل الكبرى، وهو يعلم أن خريجي كلية الشريعة فقط هم من يعينون قضاة، وأن 5% فقط من خريجي كلية الشريعة هم من يتجهون للقضاء، و95% يعزفون عن ذلك. هذا أمر. الأمر الآخر، القاضي نفسه، شخصية القاضي نفسه يجب عليه أن يقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم. فهناك فرق بين أن تحافظ على هيبة القضاء ومكانة القاضي والالتزام بالأوامر والأنظمة، وبين أن تعيش الكبرياء والغطرسة التي ما أنزل الله بها من سلطان. فالقاضي هو ملاذ لكل مظلوم، يجب على كل مظلوم أن يجد عند القاضي الدفء والملاذ، لا أن يجد عند القاضي الغطرسة والكبرياء والطرد. دخلت في جزئيات نتناقش فيها. الأسبوع الماضي كنت أرافع في قضية معينة، كنا ننتظر خارج مكتب القاضي، وتأخر هو القاضي طبعا بنفسه، ثم جاء متأخرا وشطب الدعوة، فسألناه لماذا؟ قال لأنكم ما جئتم وحنا أصلا موجودين. فيعني بأقصى درجات التودد والتوسل أعطانا موعد في منتصف السنة القادمة الهجرية إن شاء الله تعالى.